نلقاكم في احسن الاحوال. عارفه راسي كنغبر عليكم في اليوتيوب، ولكن خاصكم تشجعوني. وهذا الفيديو انا فرحانة ومتحمسه بزاف باش نصوروا لكم. هما غادي نشارك معاكم المشتريات ديالي من تيمو، اشنو خديت من تيمو. عارفيني فاش كنشري شي حاجة ولا كتوصلني شي حاجة وكنبغي نشارك معاكم المشتريات ديالي، كنكون فرحانة والفيديو كيدوز زوين كله حماس. هادو هما المشتريات ديالي، وصلوني في اقل من اسبوع. الله، فتحت حاجة وحده، بيجامه، قلت غادي نفتحهم معكم في الفيديو. تيمو كتعتبر حاليا ارخص موقع كيبيع عبر الانترنت، غادي تلقاو فيه جميع المنتجات ديال المنزل، الحوايج، الاكسسوارات، الحوايج ديال الدراريين الصغار، التجميل، الالكترونات، زيد وزيد، وهادشي كامل بثمن زوين ومناسب. دخلوا وشارجيو التطبيق ديال تيمو اللي غادي تلقاو الرابط ديالو في صندوق الوصف. وغادي نزيدكم، بالنسبة للناس يشارجيو تطبيق تيمو اول مرة وغادي يبغيو يشريو احد المشتريات ديالي، نخلي لكم الروابط ديالهم كاملين في صندوق الوصف باش نسهل عليكم. غادي تستافدوا بخصم 90%، استخدموا الكود اللي غادي نخلي لكم. نزيدكم حاجة اخرى، غادي تقدروا تستافدوا حتى بهديه قيمة 0 درهم فقط، غير استخدموا الكود اللي غادي نخلي لكم هنايا. يلا، اشنو كتسناو؟ غادي نبداو باغلى حاجة وغادي نهودوا لارخص حاجه. واو، 22 بياسه، 200 دولار، توصيل بالمجان، ما غاديش تخلصوا على الحوايج ديالكم. اجيو نفتحوا اول حاجه، وهذه اغلى حاجه، يعني غادي تكونوا عرفتوها وشوها بزاف، هذه دايرة ضجه، قلت علاش لي ما نشريهاش، وبالفعل انا لقيتها متواجدة في تيمو. كتجي بحال هكا. واو، ما يمكنش، ما كنتش متخيله غادي يجيني بحال هكا. دير ماساج للشعر، chargeur ديالو. شوفوا كيفاش جاتني فاش قيستها، اي مكانش كتجي هنايا فيها هذه هيلو كيتي، وهذا اللون كيجي هكا في الكميمه سخيخنه، والثوب ديالها شحال زوين. هذا هو السروال ديالها، كيجي بحال هكا فيه الهيلو كيتي كامل مرسوم بالهيلو كيتي، عاتو راه سخيخنه. ودابا مع جاي البرد والشتا، يعني غادي نحتاجو بيجامات بحال هكا. نخلي لكم التصويره هنايا باش تشوفوا. وخديت حتى هاد الكسوة اللي كتجي هكا، كتجي بجوج ديال الالوان، من الكمام ديالها كتجي بيضاء ومن هنا كحلة ومهوده حتى لتحت، كتجي simple بحال هكا. المهم ديالها شحال طايحين زوينين، وفيها هاد الصديفه، تخيلوني لابساها مع شي collier بحال هكا ديال العقيق. خلي لكم المانكا لابساها هنا، ودرت معاها حتى هاد الطوانق، صراحة حتى هما جاو زوينين معاها. انا في الامارات مازال عندنا الحال سخون، يعني كسيوات كنحتاجهم وغادا نحتاجهم، داكشي علاش خديتها، وخديتها في هذا الشكل هو les tendances دابا. خديت حتى هاد البيجامه ديال الهيلو كيتي، كتجي بحال هكا كروات، عرفتو الثوب ديالها شحال زوين ومبيرد، كنت متخيلها انها غادا تجيني، جاتني عبارة. شوفوا هذا هو السروال ديالها، هو كروات، ما نعاودش لكم على الثوب ديالها شحال زوين وطايح. وخديت حتى هاد ال sac، شوفوا كيفاش كيجي ديال الجلد وكيجي بهذا اللون، تقدري تلبسيه على جوج مرات، تقدري تلبسيه classe في نفس الوقت تلبسيه sport. الداخل ديالو كيجي فيه جيب صغير، واو عرفتوا انا راه حمقت على الشيشات. ودابا ندوزو للعنايه بالشعر. هذا ال pack اللي كتكون من 12 قطعه، اول قطعه هي هاد المشطه، شوفوا شحال cute، حتى هادي وهادي شوف ديال الماساج، وهادي حتى هي شوف شحال زوينة. هذا بخاخ، هذا تقدري ديري فيه الماء ديال الروز، الماء ديال اليازين، هذا غادي ينفعني بزاف. اما بالنسبة لهذا ال bonnet ديال الحرير، ما كاينش شي وحده اللي ما خداتهاش وما جربتهاش وما عجبتهاش. بغيتي شعرك ما يطيحش لك، ما تصبحش مخبل لك، استعملي هاد البونيه. انا خديتها في هاد الباندا، كديري فيها شعرك الصباح كيصبح طايح مسرح. اما بالنسبة لهاد المقابط، فاش كنبغي نغسل وجهي عندي القصة كطيح ليا، ولا فاش كنبغي ندير الماكياج كينفعوا بزاف. الحاجة اللي غادي نوريكم دابا، هذه صراحة خديتها cadeau لواحد الشخص من هشام، انا ناخذها cadeau. tricot كيفاش كيجي في هاد الرسمة وال col ديالو شوف كيفاش كيجي. واو، هذه حتى هي سترة، ما خديتش غير وحده، خديت جوج. كما كتعرفوا انا كنتريني في la salle وخاصني بحال هادو، يعني دائما كنحتاجهم. شوفوا شحال رطيطبه، اللون ديالها حتى هو زوين، كيتماشى مع كلشي. انا لبستها نيت مع الكولون ديال الرياضة ديالي اللي كون مانكا لابسه هنا باش تشوفوها اكثر. الصراحة ما كنتش متخيله غادا تجيني بحال هكا، كيف ما شفت المانكا لابساها كيف ما جاتني. شوفوا الكميمات شحال زوينين، اكثر حاجة حبيت الكميمات. المهم حتقدري تريني وانتي مرتاحه. شوفوا شحال cute. خديت حتى هاد البانطوفه ديال الارنب عندنا، ومن هنايا كتجي قطن، شحال زوينه. عرفتوا المقاط جاتني هي هذيك السترة الرياضيه، كتجي حتى هي بالكمام بحال هكا. شوف شحال cute، حتى هي حمقتني بزاف، وكتجي رطيطبه والثوب ديالها الاستيك، يعني كيتجبد، تقدري تريني بها وانتي مرتاحه. السلسلة ديالها كتطلع حتى الفوق. انا مع دايرة المايك داكشي علاش. هاد التريكو اللي كيجي بحال هكا مع السروال ديال الجين، شوفوا كيفاش جاني، صراحة حمقني. وحتى الثوب ديالو زوين بزاف، ما كتحسيش بالبرد. شوف، والكمام ديالو كيجيو مهودين. انا كتحمقني شي حاجة يكونوا فيها الكمام مهودين وتكون لاصقه من هنا. شوفوا كيفاش جاني، صراحة عجبني بزاف. وفيه حتى هاد السنيسله تقدري تهوديها وتقدري تطلعيها حتى للفوق. انا على حساب المايك مخليها بحال هكا. الصورة ديال المانكا لابساها باش تشوفوا اكثر. التريكو اللي خديت كيجي بحال هكا، جوج ديال الالوان، من هنا كيجي بالبيض، الكمام ديالو كيجيو خضرين. عرفتوا الثوب ديالو البنات زوين وكيحمق، عرفتوا كيجي لاصق. بقاو تشوفوني لابساه بزاف، كيجي مع السروال ديال الجين، مع اي حاجة لبستيه كيجي. الصورة ديال الماركة هنا لابسه باش تشوفوا اكثر. هي هاد التريكو اللي اختاريت البنات، هذا نقدر نلبسو مع كويره، مع manteau. دابا مع جاي غير البرد والشتا. عرفتوا الثوب ديالو زوين بزاف، شوفوا كيفاش كيجي، وكيجيو فيه هاد الصطيفات هنايا. نخلي لكم ماركة لابسه هنايا ونخلي لكم حتى الثمن ديالو. تو البنات كيجي هكا لاصق، انا لاصقته مع هاد السروال ديال الجين وجاني، واللون الابيض يعني كيجي مع اي حاجة. هاد القاشر اللي كيجيو خمسة، انا نفتحهم معكم باش تشوفوا. شوفوا كيجيو فيهم هاد القليبات، كيتي هاد اللون شحال كيحمق. عرفتوا هادو تخيلوني لابساهم مع البانطوفه كاملين، كيجي فيهم هاد النقشه ديال هاد القليبه. اخر نوع الماسك ديال الكولاجين، انا صراحة شفت بزاف ديال البنات كيجربوه في تيك توك. هو واحد الماسك كديريه ومن بعد فاش كتحيديه كيعطي واحد النضارة زوينة للوجه. كتجي مع هاد باش تقدري ديري بها الماسك. وهاد الوريدات اللي خديت عرفتوا حمقوني شحال وانا كنتسنى، كنقول امتى يجي الوقت باش ناخذهم. كيجيو بحال هكا، غادي نديرهم في هاد ال vase نوريكم كيفاش كيجيو. شوفوا البورشيطان ديال التليفون، شوفوا كيجيو ثلاثة بثمن واحد. شوفوا كيفاش كيجيو. وخديت حتى هادو ديال الماساج. شو هادي راه déjà كنت خديتها انا بزاف، داكشي علاش قلت غادا نعاود ناخذها. هادي حتى هي زوينين هادو، 10 على 10. هادو كاملين خواتم عاد خديتهم الثمن، غنخلي لكم الصورة هنايا ونخلي لكم الثمن ديالهم. غير الثمن رخيص بزاف، يعني انا déjà كناخذ خواتم وكيتجلاو ليا وكناخذهم باثمنه غالية، كنت غادا ناخذ بزاف ولا توضروا ليا غادا نعاود نشريها، الثمن ديالها رخيص. شوفوا كيفاش كيجيو، صراحة زوينين بزاف وعجبني يدي نعمرها بالخواتم. وخديت حتى هاد الطوينكات، شوفوا كيفاش جاوني، يمكن شحال حمقوني. انا متاكدة حتى نتوما غادي يعجبوكم. لقيتهم في تيمو، فرحت بزاف حيت شحال انا كنقلب عليهم. غنلبسهم مع التريكو باش نوريكم، اما هما تلبسيهم مع شي كسيوه كتجي واعرة. شوفوا هاد السنيسله كيفاش كتجي، انا عجبتني بزاف ودابا غادي نقيسها نديرها في عنقي ونوريكم. صراحة عجبتني بزاف. اخر حاجة هو هذا القلم السحري، عمري به الحجبان ديالك. انا غادي نجربو معكم في ايدي وغادي تشوفوا. بغي نمسحو ما غاديش يتمسح. هانتوما دابا غادي نكونوا سالينا. هادو هما المشتريات ديالي من تيمو. شريت وانا كاينه في الامارات، داكشي علاش وصلوني في مده قليله. اما بالنسبة للمغرب كتوصلكم اقل من شهر. خليو لي الكومونتيرات ديالكم، احسن حاجة عجبتكم في هادشي كامل جداد. حتى خليو لي ال commentaire باش نشوفكم، وغادي نقول لكم دابا بسلامه.